اذا وليدات من بعد ما تعرفنا على تعريف مجموعه التعريف وفهمنا اهم الخصائص ديالها، دابا جا الدور على اننا نشتغلوا على امثله اكيد مختلفه. غنحاولوا كل مثال او شاك اكزامبل غنحاولوا اننا نخدموا اون ديتاي. مزيان. السؤال اللي عندنا، حدد مجموعه التعريف، ديتيرميني دي دو اف. كيفاش غادي ندير نحدد دي دو اف؟ قلت لكم بكل بساطه غادي تشوف الداله اللي عندك مالها، واش فيها جذر مربع، واش فيها مقام. هادو جوج ديال الحوايج كيديروا لنا مشكل. شنو عندنا؟ عندنا هاد الداله هادي مالها؟ داله حدوديه. هادي بولينوم، هاد لا فونكسيون دو اس لدينا الداله اف حدوديه، c'est-à-dire بولينوم. دونك ملي كنتكلم على بولينوم اشنو كنقصد بكل بساطه؟ ما فيها لا غاسين، ما فيها مقام، ما فيها حتى شي حاجه، اذا ما عندهاش مشكل. بصيغه اخرى رجع للتعريف ديال مجموعه التعريف. مجموعه التعريف هي مجموعه العناصر التي لها الصوره بالداله اف. هاد الداله هادي واش يمكن لي نحسب الصور ديال اي عدد ولا لا؟ انا علاش حدوديه؟ وخذ اللي بغيتي. شنو كتقول لك الحدوديه؟ خذ اي عدد بغيتي، خذ اي عدد ينتمي الى اخ. مالا داك العدد يمكن لك تحسب ليه الصوره ديالو، سواء كان موجب، سواء كان منعدم، سواء كان سالب. خذ اللي بغيتي، خديتيه بغيتي تحسب ليه الصوره ديالو، لا ماشين ديالك غادي تخدم مزيان وغتعطيك الصوره. اذا اشنو غنستنتجوا؟ على ان اذا كانت عندك الداله الحدوديه دائما مجموعه التعريف ديالها هي اخ. اذا لدينا الداله اف حدوديه سي بولينوم. دونك اذا دي دو اف ايكال اخ. عقل على دائما ملي كتكون عندي داله حدوديه مجموعه التعريف ديالها اخ. ما نعاودوش الهضره، حدوديه مجموعه التعريف ديالها اخ. علاش؟ لان اي عدد من اخ يمكن لي نحسب ليه الصوره ديالو. هذا كان اول مثال. ان شاء الله غندوزو للمثال الثاني وبغيتكم تركزوا معايا مزيان. اذا وليدات خدموا نشتغلوا ان شاء الله على المثال الثاني. لاحظوا معايا مزيان. هنايا شنو عندي؟ شنو قلنا؟ عندنا جوج ديال الحويجات كيديروا لنا مشكل. غاسين دينوميناتور. هاد الداله واش فيها غاسين؟ ما كاينش. واش فيها مقام؟ دينوميناتور. وي كاين المقام. الوغ شنو نقول؟ اشنو قلنا ان داكشي اللي كاين لتحت في المقام خاص يكون يخالف زيرو، داكشي اللي كاين. ولكن قبل ما نبدا نجاوب غير واش يمكن لي غنجي ندير اكس تخالف زيرو وبقى غادي؟ لا ما يمكنش. اسيدي شنو قالوا لنا؟ قال لك اسيدي ان في الاطار المرجعي وجب على المتعلم ان ان التلميذ بغى يحدد مجموعه التعريف خاصو يلتزم بواحد الكتابه كاينه في لو كادر ريفيرونسيال. شنو هي ديك ليكريتور؟ عندك اكريتور سبيسيال بور ديتيرميني دي دو اف. دونك لنحدد دي دو اف، اشنو غادي نقولوا؟ غادي نقولوا دونك دي دو اف ايكال، هذه هي الكتابه. عقل عليها. كنحلوا جوج ديال اللامات. ملي كنقول لامه ماشي شرطه ولا معقوفه ولا خاص، لا خاصها تكون بحال هذا الشكل لامه. اشنو خاصني نكتب؟ لونسومبل دي اكس كي ابارتونون ا ار، يعني مجموعه العناصر اكس التي تنتمي الى ار تلك بحيث ماذا؟ بحيث ان لا كونديسيون اللي عندك، يعني شنو عندنا هنا؟ اكس مالها؟ لان كاينه في المقام هذه تعتبر دينوميناتور، تعتبر مقام. مال هذا المقام؟ خاصو يكون يخالف زيرو. ضروري هذه الكتابه، لان المصحح سواء في الفرد سواء في الامتحان الوطني الا قال لك حدد مجموعه التعريف وما لقاش هذه ليكريتور كتعتبر الاجابه خاطئه. ضروري نلتزموا وليدات بهذه الكتابه. دونك قلنا لونسومبل دي زيكس كي ابارتونون ار تيل مال هاد لي زيكس فيريفيون سيغتان كونديسيون كيحققوا واحد الشرط معين. شنو الشرط اللي عندنا؟ مقام. اذا المقام كيخالف زيرو. مزيان. اشنو كنقصدوا بان اكس كتخالف زيرو؟ شنو كنقصدوا باكس كتخالف زيرو؟ لونسومبل دي شوف هاد الكتابه شنو كتعني؟ لونسومبل مجموعه ديال العناصر التي تنتمي الى اخ، يعني العناصر كامله اللي كاينه في اخ مالها؟ اسيدي كلها حيد منها غير لي زيكس اللي كيخالفوا زيرو. بمعنى ملي كتكون عندي تخالف اشنو كنقولوا؟ ان اكس عندها الحق تساوي تو لي فالور دو ار سوف هذيك لا فالور اللي عندك هنا. سيتادير ان اكس عندها الحق او عندها لا بوسيبيليتي انها تاخذ جميع القيم ديال ار باستثناء ماذا؟ باستثناء زيرو. اذا شنو غادي نقولوا؟ غادي نقولوا ان دي دو اف مالها؟ هي ار كامله باستثناء زيرو. ار كامله باستثناء زيرو. اي كتقول لك اكس كتخالف زيرو. انت اكس تنتمي الى ار، اكس كتاخذ لي فالور دو ار كاملين سوف زيرو. داكشي اللي عندنا. هذه ما بغيناش نخليوها بحال كتبوا على شكل مجالات. اشنو كتعني؟ هي من موال انفيني حتى لزيرو، لانترفال اوفيرت. علاش؟ لان عندي زيرو ما كاينش. اونيون زيرو
بلس لانفيني. هادشي اللي بغينا نكتبوها على شكل مجالات. كنظن ان هذا المثال واضح. ندوزو للتمرين التطبيقي 3. اذا وصلنا للمثال رقم 3 غادي نشوفوا كيفاش غنتعاملوا باش نحدد دي دو اف. اذا ديتيرمينون دي دو اف مجموعه التعريف، لنحدد مجموعه التعريف. اذا شنو قلنا؟ ان دي دو اف تساوي فتحوا علامه مجموعه العناصر لونسومبل دي اكس كي ابارتونون ا ار تيل كو. مال هاد لي زاليمون هادو فيريفيون سيغتان كونديسيون. شنو هي ديك لا كونديسيون؟ واش عندي راسين؟ لا ما عنديش. واش عندي دينوميناتور؟ وي كاين. مال خاص الدينوميناتور خاص يكون يخالف زيرو. اذا اكس كاري موان 9 est différent de 0. C'est clair? Très bien. Donc égale l'ensemble des x qui appartenant à R. ايوا حلينا هذه كيفاش تقريبا ملي كنبغيو نحلو تخالف بحال ما تساوي. غير كمل معايا سير معايا نيشان. هذه شنو هي؟ هذه متطابقه هامه ا او كاري موان بي او كاري اللي كتساوي ا موان بي فاكتور دو ا بلس بي. يلا خدم دابا هذه. هذه شنو غتجي؟ غتجيني اكس ناقص 9 اولا اكس عفوا ناقص 3 لان 3 او كاري هي 9 فاكتور دو اكس بلس 3 différent de 0. باش نفهموا واحد القضيه. عندي برودوي دو دو كونتيتي ديفيرون دو 0 يعني جداء قيمتين كيخالف زيرو. الا مشينا رجعنا شويه اشنو كنعرفوا المنطق اللي شفنا في السيزيام ان ا مضروبه في بي ايغال 0. كونتكست اون دي كو لو برودوي ايغال 0. متى نقول ان الجداء منعدم؟ بكل بساطة إذا تبعتوا الخاصيات نقول أن الجداء منعدم إذا وفقط إذا كان أحد عوامله منعدم. أ مضروبة في ب كتساوي 0 شنو كيعني؟ أن يا إما أ كتساوي 0 أو بيان يعني أو ب كتساوي 0. مزيان. هذه أون كونسيدير هاد الإكسبرسيون اللي كتبين هنا هي لاسيرسيون بي. أجي سيدي في اللوجيك شفنا بي بار. شفنا بي بار لا نيغاسيون. دونك A multiplié fois B, la négation de égal, c'est différent de 0. Équivalent de dire que A est différent de 0. شنو la négation de O؟ هي A هي و. لأن النفي ديال أو هو و والنفي ديال و هي أو. إذا هنا عندي أو إذا و. B différent de 0. Donc احنا شنو غنطبقوا؟ شنو كنلاحظ؟ او ليو انني نخدم انا لو برودوي ايغال ا 0 باش نخدم ان لو برودوي ديفيرون دو 0 وغنخدم بلا سيرسيون الثانيه. دونك عقل عليها مزيان. دونك وليدات دونك شنو غتبقى عندي؟ ايغال لونسومبل دي اكس كي ابارتونون ا ار تيل كو اكس موان 3 ديفيرون دو 0 اي x plus 3 différent de 0. C'est-à-dire هنا عندي و. C'est clair. Égal l'ensemble des x qui appartenant à R tel que شنو عندي؟ ندير لا ريزوليسيون. لاحظتي معايا مازال خدام مازال كنحل في اللامات. إذا x est différent de 3 et x différent de moins 3. مزيان. شنو غندير لا كونكلوزيون ديالي؟ نفس لا كونكلوزيون اللي قلنا في x ديفيرون دو 0. اشنو كتقول لي؟ كتقول لك اسيدي ان لو دومين دو اف انا دي دو اف ديال في هذا لو كا راه هو x ان ار كامله. اسيدي حيد ليا منهم غير هاد الجوج. ملي كتكون تخالف دائما خذ ار كامله حيد منهم هاد لي فالور اللي عندك هنا. عندي x ديفيرون دو 3 x ديفيرون دو موان 3. شنو كتقول لك؟ اسيدي x كتقول لك انا كنقبل اللي بغيت. اسيدي هاد الداله هادي ويمكن لك تحسب الصوره ديال اي عدد. اسيدي حيد ليا شكون غتحيد؟ غتحيد ليا 3 وناقص 3 غتحيد 3 وغتحيد ناقص 3. دونك لا كونكلوزيون ديالنا اشنو غادي تكون؟ اذا دي دو اف ايغال لا شوز سويفونت لاكيل غتكون هي ار اكسكلو يعني ار محرومه من ناقص 3 و3. الا بغيت تكتبها سو فورم دي انترفال اشنو غادي تكون؟ هي موان لانفيني moins 3 bien sûr que ouvert علاش؟ لان عندي différent union moins 3 union 3 plus l'infini. C'est-à-dire هاد لو دومين اللي كتشوف فيه هنايا هو لو دومين دو ديفينيسيون ديال هاد لا فونكسيون هادي. هاد المجال اللي عندي هنا راه هو مجموعه التعريف ديال الداله اللي عندك الفوق، بمعنى ان اي عنصر خديتيه من هاد المجموعه باستثناء ناقص 3 و3 مالو غيمكن لك تحسب لي الصوره ديالو بكل بساطه. بمعنى ان الا خديت مثلا 4 خدينا 4 مثلا 4 كاينه في هاد الانترفال هذا 4 ينتمي الى مجموعه التعريف يمكن لك تحسب لي الصوره عادي ما يبقى حتى مشكل. خذ اللي بغيتي حيد لي غير ناقص 3 و3 بكل بساطه. اذا وليدات وصلنا الداله الرابعه
اذا الداله الرابعه نفس القضيه، حدد مجموعه تعريف ديتيرمينون دي دو اف، اللي نحدد دي دو اف. كنجاوبوا مره بالعربيه مره بالفرنسي باش هكا الوليدات اللي بيو في العرب بجوجهم يتبعوا معنا. اللي نحدد دي دو اف مزيان. دونك كازيتا باش نحدد مجموعه تعريف ضروري نلتزم بالكتابه. اذا دي دو اف تساوي l'ensemble des x qui appartiennent à R tel que شنو عندي بكل بساطه عندك جذر الغاسين اشنو قلنا سو كي الانتيريور يعني ما بداخل ماشي الجذر كامل غير داكشي اللي كاين داخل الجذر مربع غير اللي كاين الوسط x كاري بلس x بلس 5 سوبيريور او ايغال ا 0 مزيان. لا ميم شوز لاحظ معايا شنو هي هذه شنو كتلاحظ x كاري بلس x بلس 5 سوبيريور او ايغال ا 0 شنو هي هذه سي اون انيكواسيون يعني متراجحه من الدرجه الثانيه. وداك الشيء وليدات علاش ركزت هنا في القناه ديالنا على المتراجحات والمعادلات من الدرجه الاولى والثانيه علاش لاهميتهم لانني غادي انا ما غيبقاش دابا غيقول لي غير حل متراجحه لا انا طحت فيها خاصني انا نحلها بلا ما يسولني هو. دونك ضروري وليدات اننا نرجعوا الفيديوهات انا نخلي لكم الروابط في الانستغرام ضروري وليدات انكم هذوك الفيديوهات انكم تتبعوهم الله يرضي عليكم علاش لانهم اهميه كبيره. مزيان اذا خاصني نحل المتراجع شنو كنلاحظ متراجحه من الدرجه الثانيه دلتا غنحسبوا دلتا اللي كيساوي بي اس 2 ناقص 4 اس سي تساوي بي اس 2 كنعرفوا ان ا شحال عندي ا من اللي خلات ا كيساوي 1 بي كيساوي 1 و سي كتساوي 5 الوغ كاع لي فالور عندي دونك شنو غندير بي اس 2 سيادير 1 او كاري موان 4 ملتيبلي فوا ا اللي هي 1 ملتيبلي فوا سي اللي هي 5 شنو غتساوي est égal à 1 moins 1 moins 4 fois 5 ça fait 20 شنو غتجيني لا ريزولتا غتجيني هي moins 19 او هاد لا كونتيتي مالها هاد لا كونتيتي اي نيجاتيف دونك دلتا مالو دلتا نيجاتيف انا شنو باغي انا باغي نشوف باغي لي زانترفال اللي كتكون فيهم هاد لا كونتيتي بوزيتيف سيتادير باغي نتحقق اسكو هاد لا كونتيتي فريمون بوزيتيف او نو داكوغ نتا شنو لقينا ان دلتا نيجاتيف بما ان دلتا نيجاتيف شنو عندنا واحد الخاصيه مهمه ان الا كان دلتا نيجاتيف وانت شنو باغي الاشاره باغي لو سين ديال هاد ليكسبرسيون هادي باغي لو سين سيدير باغي تبين ان هادي بوزيتيف دونك شنو كنقولوا دونك بويسكو دلتا نيجاتيف بما ان دلتا سالب اشنو غنستنتجوا اذا اشاره x كاري بلس x بلس 5 هي إشارة ماذا؟ هي إشارة أ هذه خاصية عندنا وإلا رجعتوا للمحل المتراجحات هنا في القناة ديالنا وليدات ركزت على هذه المسألة أنه بما أن دلتا سالب إذا إشارة التعبير كامل هذه خاصية فيما يكون دلتا سالب إذا الإشارة ديال التعبير كامل مالو هي إشارة أ وأشحال كيساوي أ عندنا أ كتساوي 1 إذا مالو كيدير موجب إذا إشارته بوزيتيف دونك هاد لا كونتيتي مالها دونك اشنو غنستنتجو من خلالها اذا x كاري بلس x بلس 5 est supérieur ou égal à 0 quel que soit x appartenant à R c'est-à-dire ان هاد ليكسبرسيون هادي مالها elle est positive quel que soit x ولكن ما بغا اش كتقول لك ملي كتلقى دلتا سالب وكتقول لي ان اشارته هي اشاره ا اشنو غنستنتجو بمعنى ان لقينا هنا ا موجب اذا ان هذا التعبير مالو موجب مهما يكون اكس من ار خذ اكس كيف ما بغيتي الا خديتي اكس كيف ما بغيتي وعوضتي هنا دائما غتلقى كميه اللي هي موجبه سواء كان هذاك اكس سالب او لا كان موجب ضروري غتلقى هذه الكميه مالها غتلقى موجبه اذا اشنو غنستنتجو غنستنتج بكل بساطه على ان دي دو اف اشنو غتساوي غتساوي هي ار علاش لانه شرط تحقق شوف كيلكو سوا اكس ابارتونون ار عندك هاد لا كونتيتي بوزيتيف دونك لو دي دو اف ايت ايغال ار اذا وليدات وصلنا لاخر دال اللي غنحدوا لها ان شاء الله مجموعه تعريف وهذه دال اللي فيها شويه الخدمه اشنو عندنا دائما ديتيرمينون دي دو اف ضروري وليدات تعلموا الطرق ديال التحليل الله يرضي عليكم ديتيرمينون دي دو اف دونك شنو غنستنتجوا غادي نكتبوا ان دي دو اف ايغال مجموعه العناصر اكس التي تنتمي الى ار بحيث شنو عندي واش عندي مقام واش عندي غاسين اول حاجه كتلاحظها من خلال الشوفه ديالك لهاد الداله هذه انها فيها غاسين فريمون فيها غاسين وي ها هو وفي نفس الوقت عندي الغاسين كاين في المقام هنايا زكا هنا كاينه مساله مهمه او كاينه واحد الحاله خاصه او واحد الاستثناء هو انه ملي كتكون عندك هذا الكتاب يعني عندي جذر مربع
كاين في المقام. المقام فيه جذر مربع، انت لاحظ المقام كامل فيه جذر مربع. اشنو غنستنتج؟ عوض ما غندير الشرط ديال المقام او لا غندير الشرط ديال جذر مربع، اشنو غادي نقول؟ بكل بساطه غادي نقولوا ان اكس كاري غناخذوا ما بداخل الجذر اكس او كاري ناقص تي اكس زائد 5، غنديروا اكبر قطعا من زيرو. عقل مزيان، ملي كتكون عندي الجذر المربع في نفس الوقت كاين في المقام، يعني الجذر المربع هو نفسه اللي كاين في المقام، ما كنديروش الشرط ديال المقام، ما كنديروش الشرط ديال ما بداخل الجذر، كناخذوا فقط ما بداخل الجذر المربع وكنديروا ليه اكبر قطعا. عوض ما كنديروا تخالف او لا نديروا اكبر من او تساوي، شنو كنديروا؟ اكبر قطعا. هذه اكيد متراجحه كتعرفوا ليها، اكس كاري ناقص 6 اكس زائد 5 اكبر قطعا من زيرو. نستلزم حسب لينا خويا دلتا. اذا دلتا شنو كيساوي؟ دلتا ايكال بي او كاري ناقص 4 اس سي. اذا بي او كاري شحال كلشي دابا وليتو كتعرفوا وليدات تحلوا متراجحه من الدرجه الثانيه. اذا بي او كاري غتجيك هي ناقص 6 اس 2 ناقص 4 مضروبه في 1 مضروبه في 5 هي سي. مزيان. اذا دلتا شحال كتساوي؟ بي اس 2 اللي هي 36 ناقص 20. الا حسبنا هذه القيمه وليدات شنو غادي تجيك؟ 36 ناقص 20 اكيد غتجينا هي 16. اذا كيف ما كتلاحظوا دلتا موجب. اذا هذه المتراجحه ما شحال عندها من الحل؟ عندها جوج، الا اعتبرنا معادله. مزيان. الحل الاول اكس 1 كيساوي ناقص بي ناقص جذر دلتا على جوج ا. شحال القيمه ديالو؟ اللي هي ناقص بي اللي هي ناقص مع ناقص زائد، يعني 6 زائد جذر مربع دلتا جذر مربع 16 اللي هي 4 على جوج مضروبه في 1 هي جوج. شحال غتساوي هذه النتيجه؟ تساوي بكم 6 زائد 4 غتعطينا هي 10 10 على جوج هي 5. x2 ناقص b زائد جذر مربع دلتا على جوج ا. عندها جوج حلول. علاش؟ لان دلتا موجب. تساوي ضروري وليدات نرجعوا للمتراجحات والمعادلات. علاش؟ اما كنعرفش اليوم عندي مشكل. دونك قلنا 6 انا ناقص مع ناقص موجب ناقص يعني 6 زائد جذر مربع دلتا يعني جذر مربع 16 اللي هي 4. هنا شحال؟ انا خدمنا زائد نخليوها زائد. اذا هنا نخليو ناقص هنايا. اذا 6 ناقص 4 شحال غادي تجيني؟ انا في فوق قلبتهم، هنا الفوق خدمنا بزائد الو نخليوها زائد، تحت نخدموا بناقص. 6 ناقص 4 على جوج شحال غتساوي؟ 6 ناقص 4 تعطيك جوج على جوج اللي هي 1. اذا عندي جوج ديال الحلول. شنو كتعرفوا نتوما وليدات؟ انه حل المتراجحه كيكون عباره عن مجالات، بمعنى انني كنلقى الحلول وكندير جدول الاشاره. نديروا جدول الاشاره. جدول الاشاره على الشكل التالي: اكس هنا من موان لانفيني حتى بلس لانفيني. العناصر اللي عندي الحلول عندي 1 وعندي 5. الوغ لا كونتيتي اللي بغيت ندرس لها الاشاره ديالها اللي هي اكس او كاري ناقص 6 اكس زائد 5. هادشي شنو كيعني؟ هادو بما انهم حلول اذا غندير دي زيرو هنا. ملي كيكون عندي جوج ديال الحلول شنو كنقول؟ خارج الجذرين à l'extérieur لو سين دو ا et à l'intérieur l'inverse du signe de a. يعني خارج الجذرين اشاره ا، داخل الجذرين عكس اشاره ا. اذا شنو غتكون؟ هنا غتكون عندي اشاره ا فين هو ا موجب. اذا هنا بلس موا. انا شنو باغي لي زانترفال اللي كتكون فيهم هاد الكونتيتي بوزيتيف. اذا فين هما لي زانترفال اللي كتكون فيهم هاد الكونتيتي بوزيتيف؟ هو هاد الانترفال، هاد الانترفال الاول اللي فيه بلس، هاد الانترفال الثاني يعني من موان لانفيني ا اونيون 5 بلس لانفيني. شنو غنستنتج؟ دونك دي دو اف ايكال من موان لانفيني حتى لا اوفر. علاش؟ لان عندي ستريكتومون كون كان عندي او ايكال غنديرها فيرمي. هنا عندي ستريكتومون دونك غيكون اوفر. Union شحال من 5 حتى بلس لانفيني de 5 jusqu'à plus l'infini. Alors هاد لو دومين اللي كتشوف فيه يعني اللي كتكون فيه واحد لا كونتيتي بوزيتيف هو لو دومين دو ديفينيسيون ديال هاد لا فونكسيون هادي. اما هنايا لا، هاد لي زيليمون اللي كاينين هنا مالهم نادمي با نو بوسيد با اون ايماج بار لابليكاسيون اف اللي عندنا هنايا. اذا ولينا شو اهم المسائل اللي يمكن لي انني كنحدد مجموعه تعريف، وهذا هو الاستثناء او الحاله الخاصه. إذا وليدات من بعد ما تعرفنا على أهم الخاصيات المتعلقة بمجموعة التعريف، شفنا تعريف ديال مجموعة التعريف، شفنا أهم القواعد اللي فيها، وكذلك شفنا طريقة ديال التحديد ديال مجموعة التعريف من خلال هاد مختلف الأمثلة ولا هاد النماذج اللي عندنا. لذلك وليدات كنظن أن وصلنا لنهاية الفيديو. إلا عجبك الفيديو كنتمنى أنك تبارطاجي في المجموعات اللي كتعرف، بارطاجي مع صحابك باش هكا كتعمل فائدة، وإن شاء الله مع فيديوهات آخرين متعلقين بدراسة الدوال. وصلنا لنهاية الفيديو وليدات، السلام عليكم ورحمة الله.